تصحيح الامتحان الوطني لسنة 2015 الدورة العادية، مسألة دراسة الدالة الجزء الثاني. نعتبر الدالة العددية f المعرفة على r بما يلي: f ل x تتساوي x على l'exponentielle ل x ناقص جوج x. c هو منحنى الدالة f في معلم متعامد ممنظم OI. السؤال الأول: ألف، بين أن الليميت عندما يؤول x إلى زائد ما لا نهاية ديال f ل x يساوي صفر، والليميت عندما يؤول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال f ل x يساوي ناقص 1 على جوج. السؤال واحد: ألف، النهاية عندما يؤول x إلى زائد ما لا نهاية ديال f ل x كتساوي النهاية عندما يؤول x إلى زائد ما لا نهاية ديال x على l'exponentielle ل x ناقص جوج x. التقنية اللي غادي نبدا بها الحل هي تقنية التعويض، بمعنى أنني غادي نعوض x بالقيمة اللي كيؤول إليها ونشوف واش التقنية غادي تمكنني من حساب النهاية أو لا. إذن x يؤول إلى زائد ما لا نهاية، يعني في البسط غادي نلقى زائد ما لا نهاية، l'exponentielle ل x تؤول إلى زائد ما لا نهاية، وناقص جوج x تؤول إلى ناقص ما لا نهاية. إذا لاحظوا معايا بأنه في المقام لقيت شكل غير محدد، شكل غير محدد، وبالتالي تقنية التعويض ما كتسمحش ليا من حساب هاد النهاية. إذا شنو هي التقنية اللي غادي نفكر فيها؟ قبل ما نزيد في الإجابة غادي نرجع للسؤال ونشوف شنو هي الملاحظة اللي عطاوني. قالوا لي في السؤال: لاحظ أن l'exponentielle ل x ناقص جوج x كتساوي x عامل للإكسبونونسيال ل x على x ناقص جوج. إذن كي بحال قالوا لي في السؤال فكر في تقنية التعويض، خاصة وأن التعميل اللي عطاوني هو تعميل المقام اللي لقيت فيه الشكل غير محدد. إذن غادي نكمل هذه المرة بتقنية التعميل. إذن هاد ليميت تتساوي ليميت عندما يؤول x إلى زائد ما لا نهاية ديال x على x عامل للإكسبونونسيال ل x على x ناقص جوج. لاحظوا معي بأن x يؤول إلى زائد ما لا نهاية، يعني يخالف الصفر، وبالتالي يمكن لي نختزل ب x. شنو غادي يبقى عندي؟ غادي نلقى ليميت عندما يؤول x إلى زائد ما لا نهاية ديال واحد على l'exponentielle ل x على x ناقص جوج. عندما يؤول x إلى زائد ما لا نهاية l'exponentielle ل x على x تؤول إلى زائد ما لا نهاية. هذه خاصية نهايات الدالة l'exponentielle ل x اللي عندنا في الدرس. إذا زائد ما لا نهاية ناقص عدد تبقى دائما زائد ما لا نهاية، واحد على زائد ما لا نهاية يساوي صفر. إذن ليميت عندما يؤول x إلى زائد ما لا نهاية ديال f ل x تتساوي صفر. غنحسب الآن الليميت عندما يؤول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال f ل x. ليميت عندما يؤول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال f ل x كتساوي ليميت عندما يؤول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال x على l'exponentielle ل x ناقص جوج x. غادي نبدا بتقنية التعويض كذلك. إذا الفوق عندي ناقص ما لا نهاية، l'exponentielle ل x عندما يؤول x إلى ناقص ما لا نهاية هي صفر، وناقص جوج x تؤول إلى زائد ما لا نهاية. إذا ناقص ما لا نهاية على زائد ما لا نهاية حتى هي شكل غير محدد، شكل غير محدد. إذا غادي نستخدم تقنية التعميل كما هو الشأن بالنسبة للنهاية اللي شفنا من قبل. ليميت عندما يؤول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال x على x عامل للإكسبونونسيال ل x على x ناقص جوج. x يؤول إلى ناقص ما لا نهاية إذن يخالف صفر، يمكن ليا نختزل به، وغادا تبقى ليا ليميت عندما يؤول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال واحد على l'exponentielle ل x على x ناقص جوج. عندما يؤول x إلى ناقص ما لا نهاية l'exponentielle ل x يؤول إلى الصفر، و x إلى ناقص ما لا نهاية، والصفر على ناقص ما لا نهاية صفر.
اذا شنو تيبقى ليا؟ صفر ناقص جوج هي ناقص جوج، وفي البسط تتبقى واحد، اذا تتساوي ناقص واحد على جوج. ليميت عندما يؤول اكس الى ناقص ما لا نهاية ديال اف ل اكس تتساوي ناقص واحد على جوج. اذا شنو هما التقنيات اللي استخدمت؟ في الاول استخدمت تقنية التعويض تقنية التعويض، ولكن بما انها عطاتني شكل غير محدد دزت للتقنية الثانية هي تقنية تعميل، في هذه الحالة بإكس، ونفس الشيء بالنسبة للنهاية الثانية. إذا تقنية التعويض واللي ما عطاتناش شكل محدد دزنا لتقنية التعميل بإكس. ندوزو السؤال باء. في السؤال باء قالوا لنا أول هندسيا كل نتيجة من نتيجتين سابقتين. لقينا بأن الليميت عندما يؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية ديال اف ل إكس يساوي صفر. هذا تعني بأن المستقيم غنسميوه حنا دي ان دو المعادلة ديكارتية إكغيك تتساوي الصفر مالو مقارب لسي بجوار زائد ما لا نهاية. والليميت عندما يؤول إكس إلى ناقص ما لا نهاية ديال اف ل إكس كتساوي ناقص واحد على جوج. هذا كيعني أن المستقيم غادي نسميه دي دو دو المعادلة ديكارتية إكغيك تتساوي ناقص واحد على جوج مقارب كذلك لسي بجوار هذه المرة ناقص ما لا نهاية، بجوار ناقص ما لا نهاية. السؤال جوج ألف قالوا لنا فيه بين أن لكل إكس ينتمي إلى R اف بريم لإكس كتساوي واحد ناقص إكس لإكسبونونسيال لإكس مقسوم على لإكسبونونسيال لإكس ناقص جوج إكس مربع. يعني قالوا لنا نحسبوا المشتقة ديال الدالة اف. الدالة اف كي دايرة؟ الدالة اف معرفة كما يلي: لكل إكس ينتمي إلى R اف لإكس كتساوي إكس على لإكسبونونسيال لإكس ناقص جوج إكس. إذا الدالة اف تتكتب على شكل U مقسومة على في. باش نجاوبوا على السؤال جوج ألف، يعني باش نحسبوا المشتقة، أول حاجة خصنا نديرو خصنا نبينو بأن الدالة اف قابلة للاشتقاق، وعاد من بعد نحسبوا المشتقة. إذا الدالة اف اللي تتكتب على هذا الشكل باش تكون قابلة للاشتقاق على المجال R، خص U تكون قابلة للاشتقاق على المجال R، V تكون قابلة للاشتقاق على R، وخصها تكون تتخالف الصفر على R. إذا هادشي غادي نقوله: الدالة X يعني اللي في البسط قابلة للاشتقاق على R. الدالة اللي في المقام لإكسبونونسيال لإكس ناقص جوج إكس. بغيتكم تلاحظوا معايا بأن الدالة اللي في المقام هي الدالة جي اللي كنا شفنا في الجزء الأول ديال التمرين، يعني في الفيديو واحد.
هاد الدالة كنا بينا في الجزء الأول من التمرين أنها قابلة للاشتقاق على R. الدالة J قابلة للاشتقاق على R وكنا بينا كذلك بأن لكل x ينتمي إلى R جي لي x كيفاش كنا لقيناها؟ جي لي x كنا لقيناها موجبة قطعا. موجبة قطعا يعني راه فيها تخالف الصفر، وبالتالي الشروط بثلاثة متحققة لنا باش تكون الدالة f قابلة للاشتقاق على R. إذن الدالة f قابلة للاشتقاق على R ولدينا هنا غادي نبداو نحسبو المشتقة. ولدينا لكل x ينتمي إلى R f' ل x تساوي، لاحظوا معايا ملي تكون f تتساوي u على v فإن f' كتكون تتساوي u' في v ناقص u في v' على v مربع. إذن هذه هي الصيغة ديال المشتقة اللي غنستخدم في الحالة ديالنا. إذن f ل x تساوي لإكسبونونسيال ل x ناقص جوج x مربع، المشتقة ديال x مضروبة في لإكسبونونسيال ل x ناقص جوج x ناقص x في المشتقة ديال x لإكسبونونسيال ل x ناقص جوج x. هذه كنا حسبناها في السؤال الأول أو في الجزء الأول، لكن بس غادي نعاودوها. المشتقة ديال x بريم هي واحد مضروبة في لإكسبونونسيال ل x ناقص جوج x ناقص x ناقص x. المشتقة ديال لإكسبونونسيال ل x هي لإكسبونونسيال ل x، والمشتقة ديال ناقص جوج x هي ناقص جوج، وفي المقام تتبقى عندنا لإكسبونونسيال ل x ناقص جوج x مربع تساوي لإكسبونونسيال ل x ناقص جوج x ناقص x في لإكسبونونسيال ل x هي x لإكسبونونسيال ل x، وناقص x في ناقص جوج هي زائد جوج x مقسوم على لإكسبونونسيال ل x ناقص جوج x مربع. إذا جوج x غادا تختزل مع ناقص جوج x وغادي يبقى ليا لإكسبونونسيال ل x ناقص x لإكسبونونسيال ل x مقسوم على لإكسبونونسيال ل x ناقص جوج x مربع. هنا يمكن لي نعمل بلإكسبونونسيال ل x، غادا تجيني واحد ناقص x مضروبة في لإكسبونونسيال ل x على لإكسبونونسيال ل x ناقص جوج x مربع، وبالتالي غادي نكونو جاوبنا على السؤال ديال حساب المشتقة. السؤال جوج باء. جوج باء أدرس إشارة f' على R ثم اعطي جدول تغيرات f على R. مزيان، كنا لقينا بأنه لكل x ينتمي إلى R f' ل x كتساوي واحد ناقص x في لإكسبونونسيال ل x مقسومة على لإكسبونونسيال ل x ناقص جوج x مربع. لاحظوا معايا لإكسبونونسيال ل x موجبة قطعا على R، ولإكسبونونسيال ل x ناقص جوج x مربع حتى هي موجبة قطعا على R. إذا الإشارة ديال f' ل x على R هي الإشارة ديال واحد ناقص x على R. إذا غادي نقول لكل x ينتمي إلى R لإكسبونونسيال ل x على لإكسبونونسيال ل x ناقص جوج x مربع موجبة قطعا. إذن إشارة
اف بريم على ار مالها هي إشارة واحد ناقص إكس على ار. مزيان. إذا غادي ندير جدول التغيرات، جدول الإشارات وجدول التغيرات ديال الدالة اف، غنجمع فيه كلشي. هنا إكس تتغير من ناقص ما لا نهاية لزائد ما لا نهاية. هنا واحد ناقص إكس، هنا اف بريم لإكس، وهنا اف لإكس. واحد ناقص إكس كتنعدم في واحد. هنا غادي ندير عكس إشارة أ. شنو هو أ؟ هو المعامل اللي مضروب في إكس، يعني ناقص واحد. عكس إشارة ناقص واحد هي زائد، وإشارة ناقص واحد هي ناقص. اف بريم لإكس عندها نفس الإشارة ديال واحد ناقص إكس، وتتنعدم كذلك حتى هي في واحد ناقص إكس. إذا هنا زائد ناقص. اف بريم لإكس موجبة على المجال ناقص ما لا نهاية واحد، كيعني بأن اف تزايدية على نفس المجال. اف بريم سالبة على المجال واحد زائد ما لا نهاية، هذا الشيء كيعني بأن اف تناقصية على نفس المجال. كنا حسبنا من قبل النهاية ديال الدالة اف عندما يؤول اكس إلى ناقص ما لا نهاية، وكنا لقينا بأنها ناقص واحد على جوج. وكنا حسبنا النهاية عندما يؤول اكس إلى زائد ما لا نهاية، ولقينا بأن هذه النهاية هي الصفر. هنا عندنا اف اللي واحد، اللي غادي نحسبوها الآن شحال تتساوي. اف الواحد كتساوي واحد على ليكسبونونسيال د واحد ناقص جوج في واحد، اللي هي واحد على او ناقص جوج. إذا هنا عندنا واحد على او ناقص جوج. السؤال الموالي هو جيم جوج جيم. بين أن y تتساوي x هي معادلة المستقيم t المماس لسي في O صفر صفر. للإجابة على هذا السؤال غادي نستخدم صيغة المماس لمنحنى دالة في نقطة x0. هذه الصيغة هي التالية: t كتساوي أو t هي y يساوي f بريم في النقطة x0 عامل ل x ناقص x0 زائد f ل x0. ودابا غادي نقوم بالتعويض. x0 في الحالة ديالنا هو أفصول النقطة O، يعني هذا هو x0. x0 يساوي الصفر. إذن t هي y تساوي f بريم لصفر عامل ل x ناقص صفر زائد f لصفر. إذن دابا غادي نحسب f لصفر ونحسب f بريم لصفر. f لصفر سهلة، غادي ندير التعويض في الدالة f لx هي صفر مقسومة على ليكسبونونسيال ديال صفر ناقص جوج في صفر اللي كتساوي صفر. إذن هاد f لزيرو تتساوي صفر. f بريم لصفر باش نحسبها غادي نستخدم التعبير ديال المشتقة اللي لقيت في السؤال جوج ألف، يعني غادي ندير واحد ناقص صفر عامل للإكسبونونسيال ديال صفر مقسومة على ليكسبونونسيال د صفر ناقص جوج في صفر الكل أس اثنان. واحد ناقص صفر هي واحد، و أو أس صفر هي واحد. إذا في البسط عندي واحد، أو أس صفر هي واحد ناقص جوج في صفر هي صفر، واحد مربع هي واحد. إذا اف بريم لصفر هي واحد. إذا تي عنده المعادلة y تتساوي واحد مضروبة في x ناقص صفر هي x
زائد صفر. إذا المعادلة ديالو هي y تساوي x. إذا نشوفوا شنو استخدمنا في الإجابة على هذه الأسئلة. في الاشتقاق ديال الدالة f كنا بينا بأن الدالة f أولا قابلة للاشتقاق على r. كيفاش درنا؟ f كانت هي u على v، بينا بأن u قابلة للاشتقاق على r، بينا بأن v قابلة للاشتقاق على r، بينا بأن v لا تنعدم على r. إذن هذه كانت هي الخطوة الأولى. والخطوة الثانية كنا استخدمنا الصيغة التالية: f' تتساوي، نكتبها مقادة، f' تتساوي u' في v ناقص u في v' على v مربع. في دراسة إشارة f كنا استخدمنا الملاحظة ديال أن لإكسبونونسيال لي x على لإكسبونونسيال لي x ناقص جوج x مربع موجبة قطعا، وبالتالي كانت إشارة f' هي إشارة واحد ناقص x، ودرسنا الإشارة ديال واحد ناقص x على r، واستنتجنا إشارة ديال f'. ومن بعد باش درسنا التغيرات ديال f استخدمنا إشارة f' باش ندرسو تغيرات f على r. هنا إشارة f' على r. بالنسبة للسؤال جوج جيم شنو كنت استخدمت فقط الصيغة العامة. الصيغة العامة المعادلة المماس لسي في او صفر صفر. ندوزو الآن السؤال 3 اللي فيه إنشاء سي في المعلم أو إيجي، وكذلك إنشاء تي. مزيان، إذا غادي نرسم المعلم. تقريبا كيف هكا. أنا عندي او اي جي. اولا غادي نرسم المقاربات. كنا لقينا بان y يساوي صفر هو مقارب لسي بجوار زائد ما لا نهاية، وكنا لقينا بان ناقص وحدة y يساوي ناقص وحدة على جوج هو مقارب لسي في ناقص ما لا نهاية. غادي نرسم المماس في النقطة او. المماس اللي كنا لقينا المعادلة ديالو y يساوي x، هي هذه y يساوي x. هذا هو t. من بعد غادي نشوف واحد الملاحظة كانوا قالوا لي في السؤال، هي أنه نقبل، نكتبها هنايا، نقبل أن للمنحنى سي نقطتي انعطاف. الأولى كتنتمي نسميها I1 كتنتمي أولا أفصول I1 ينتمي إلى المجال 0,1، وأفصول I2 أكبر من 3 على 2. بمعنى بأنه في هذا المجال كاين واحد النقطة انعطاف، وهذه 3 على 2، وكاينه نقطة انعطاف أفصول ديالها تنتمي لهذا المجال. الآن غادي نستخدم جدول الإشارات
او جدول التغيرات عفوا. جدول التغيرات يقول لي بان الداله غادا تكون تزايديه ومن بعد تناقصيه، والقيمه القصوى ديالها هي واحد. القيمه القصوى نسميها ا ولا ام واحد اف لواحد، اللي كنا حسبناها ولقينا هي واحد على او ناقص جوج. في التمرين كذلك او في السؤال قالوا لي بان واحد على او ناقص جوج كتساوي تقريبا 1.4. اذا ها 1.5 تقريبا تكون 1.4 هي هذه. اذا هذه هي واحد على او ناقص جوج. اذا هذه النقطة هي القيمة القصوى ديال الدالة ديالي. الآن غادي نرسم الدالة. اذا غادا تكون جاية من ناقص ما لا نهاية وفي تصاعد تزايدية، وتكون عندها واحد نقطة انعطاف في هذا المجال، الأفصول ديالها ينتمي إلى هذا المجال، ومن بعد غادي تولي تناقصية وغادي تكون واحد نقطة الانعطاف هنا، وغادي يكون المقارب ديالها جوار بلس لانفيني هو هذا المستقيم هذا y يساوي صفر. إذن هذه هي سيري اف أو منحنى الدالة اف. شوفوا الآن السؤال الموالي. السؤال 4 ألف 4 ألف فيه بين أن لكل x أكبر من أو يساوي صفر x على الإكسبونونسيال ل x ناقص جوج x اللي هي الدالة f أكبر من أو تساوي x في الإكسبونونسيال ناقص x وأصغر من أو تساوي واحد على ناقص جوج. ناخد هاد الطرف الأول ديال المتفاوتة نبينه هو الأول، ومن بعد ناخد الطرف الثاني ديال المتفاوتة نبينه هو الثاني. إذن لاحظوا معايا في السؤال اللي سبق ملي كنا درنا جدول تغيرات الدالة كنا لاحظنا بأنه لكل x ينتمي إلى r f ل x أصغر من واحد على e ناقص جوج، يعني أن واحد ناقص e على جوج كانت هي القيمة القصوى ل f على r. حنا مطلوب منا فقط نبينوها على r زائد. إذا غادي نقول وبالخصوص لكل x أكبر من أو يساوي صفر f ل x أصغر من أو تساوي واحد على e ناقص جوج. إذا بينا الجزء الأول من المتفاوتة. نشوفوا دابا الجزء الثاني. خصنا نبينو لكل x لنبين لكل x موجب x في الإكسبونونسيال ناقص x أصغر من أو تساوي x على الإكسبونونسيال ل x ناقص جوج x. أول حاجة غادي ندير هي غادي نكتب الإكسبونونسيال ناقص x على شكل الإكسبونونسيال ل x، واحد على الإكسبونونسيال ل x. أنا نقول لكم علاش. أصغر من أو تساوي الإكسبونونسيال ل x ناقص جوج x هنا أكبر من أو تساوي الصفر. علاش؟ لاحظوا معايا x موجب و x كيبان في طرفي المتفاوتة هنا وهنا. إذا x في حد ذاته ما عندوش تأثير على المتفاوتة، يعني إلا قدرنا ننطلقوا من شي نقطة اللي فيها فقط الإكسبونونسيال ل x والإكسبونونسيال ل x ناقص جوج x غادي نقدروا نحلوا السؤال مزيان. لاحظوا معايا الإكسبونونسيال ل x عدد موجب، الإكسبونونسيال ل x عدد موجب. إذن يمكن لي نقارن فقط ناقص جوج x بالنسبة للصفر ونبدأ نطبق تقنية ترتيب R ونشوف
لاش غادي نوصل؟ شنو كنعرفوا الا كان اكس موجب ناقص جوج اكس غتكون سالبه. اذا الا زدت ليكسبونونسيال لي اكس في طرفي المتراجحه شنو غادي نلقى؟ غادي نلقى ليكسبونونسيال لي اكس ناقص جوج اكس اصغر من او تساوي ليكسبونونسيال لي اكس. باش ندوز من لهنا لشي حاجه بحال هاد الشكل غادي ندير المقلوب ديال طرفي المتراجحه، ولكن خصني نتاكد بانهم موجبين قطعا. خصني نتاكد بانها موجبه قطعا. مزيان، هذه هي جي لي اكس. وكنا بينا في الجزء الاول من التمرين في الفيديو الاولى بان لكل اكس ينتمي الى ار جي لي اكس موجبه قطعا. اذا عندي هذا الشرط، ونعلم ان لكل اكس ينتمي الى ار جي لي اكس موجبه قطعا. اذا بالخصوص على ار موجبه، بالخصوص لكل اكس اكبر من او يساوي صفر ليكسبونونسيال لي اكس ناقص جوج اكس موجبه قطعا. اذا لكل اكس ينتمي الى ار بلس، ولا ندير اكبر من او يساوي صفر. نعاود نكتب هذه دابا تاكدت منها. صفر اصغر قطعا من ليكسبونونسيال لي اكس ناقص جوج اكس اللي اصغر من او تساوي ليكسبونونسيال لي اكس. اذا دابا يمكن لي ندير المقلوب. اذا لكل اكس اكبر من او يساوي صفر واحد على ليكسبونونسيال لي اكس اصغر من او تساوي واحد على ليكسبونونسيال لي اكس ناقص جوج اكس. الا ضربت طرفي المتراجحه في عدد موجب الترتيب ما غاديش يتغير، وبالتالي لكل اكس موجب اكس على ليكسبونونسيال لي اكس اصغر من او تساوي اكس على ليكسبونونسيال لي اكس ناقص جوج اكس. اذا بينت الطرف الثاني من المتفاوته ديال السؤال، وغادي نجمعهم بجوج في متفاوته وحده. وبالتالي لكل اكس ينتمي الى ار اكس على ليكسبونونسيال لي اكس ناقص جوج اكس اصغر من او تساوي اكس في ليكسبونونسيال ناقص اكس واصغر من او تساوي واحد على او ناقص جوج. اذا اف لي اكس اكبر من او تساوي اكس ليكسبونونسيال ناقص اكس. ندير هنا واحد تصحيح لان هنا اكبر من او تساوي الصفر كيف ما مطلوب منا في السؤال، اكبر من او يساوي صفر. اذا اف لي اكس اكبر من او تساوي اكس ليكسبونونسيال ناقص اكس واصغر من او تساوي واحد على او ناقص جوج. اذا شنو هما التقنيات اللي استخدمت؟ في الاول استخدمت فقط جدول التغيرات باش نبين الطرف الاول من المتفاوته. وفي السؤال الثاني استخدمت النتيجه اللي كنا لقينا في الجزء الاول من التمرين ديال ان جي لي اكس موجبه قطعا. استخدمت كذلك تقنيات الترتيب في ار، تقنيات ترتيب في ار. سؤال 4 باء. باستعمال المكاملة بالأجزاء، المكاملة بالأجزاء بين أن تكامل من صفر لواحد ديال إكس لإكسبونونسيال ناقص إكس دي إكس تساوي واحد ناقص جوج على أو. لاحظوا معايا التكامل من صفر لواحد ديال إكس لإكسبونونسيال ناقص إكس دي إكس. هاد الدالة صعيب علينا نعرفو شنو هي الدالة الأصلية ديالها.
داكشي علاش هما اقترحوا علينا نستخدموا تقنية المكاملة بالأجزاء. تقنية المكاملة بالأجزاء كتمكننا من تغيير صيغة هذا التكامل لواحد الصيغة من هذا الشكل هذا، 0 1 تكامل 0 1، بحيث هنا تتكون عندنا واحد الدالة U مضروبة في واحد الدالة V، وهنا تتكون عندنا واحد الدالة U' مضروبة في V، وبالتالي خصنا في هذا المستوى نحددوا شنا هي الدالة U وشنا هي الدالة V'. شنا هي الدالة V'. الاختيار غادي يحددوا لنا واحد الشرط. الشرط هو ان هاد الدالة اللي غادي نلقاو هنا غادي يكون من السهل علينا نلقاو شنا هي الدالة الأصلية ديالها. إلا اختاريت x هي u و v' ل x هي ليكسبونونسيال لناقص x، شنو غادي تولي عندي u'؟ غادي تولي هي واحد، و v غادي يسهل علينا نلقاوها لأنه من السهل أننا نعرفو شنا هي الدالة الأصلية ديال ليكسبونونسيال ديال u ل x، نسميو ليكسبونونسيال ل ناقص x. فوالا، إذن الاختيار ديالي غادي يكون هو التالي. هادشي اللي درتو هنا غي بغيون. إذن نضع u ل x تتساوي x و v ل x كتساوي ليكسبونونسيال ناقص x. إذن u' ل x غادا تكون تتساوي واحد، هنا v' ل x هادي v' ل x تساوي ليكسبونونسيال لناقص x. إذن v ل x شنا هي الدالة الأصلية ديال ليكسبونونسيال ناقص x؟ هي ناقص ليكسبونونسيال ناقص x، ناقص ليكسبونونسيال ناقص x. إذن التعبير اللي غادي يولي عندنا هو التالي: تكامل من 0 1 x ليكسبونونسيال ناقص x دي x يساوي u هي x و v ل x هي ناقص ليكسبونونسيال ناقص x 0 1 ناقص تكامل 0 1 u' هي واحد مضروبة في v ل x هي ناقص ليكسبونونسيال ناقص x دي x. غنزيد نبسط، تساوي ناقص x ليكسبونونسيال ناقص x من 0 ل 1 ناقص تكامل من 0 ل 1 ديال ناقص ليكسبونونسيال ناقص x دي x. هي ناقص x ليكسبونونسيال ناقص x من 0 ل 1. شنا هي الدالة الأصلية ديال ناقص ناقص ليكسبونونسيال ناقص x؟ هي ليكسبونونسيال ناقص x من 0 ل 1. إذن دابا غادي نبدا ندير التعويض. هي ناقص واحد في ليكسبونونسيال ناقص واحد ناقص ناقص 0 في ليكسبونونسيال ناقص 0 ناقص ليكسبونونسيال ناقص واحد ناقص ليكسبونونسيال ناقص 0. ناقص واحد في ليكسبونونسيال ديال ناقص واحد هي واحد على او، هادي كتنعدم، ناقص ليكسبونونسيال ناقص واحد هي واحد على او، وناقص ناقص هي زائد، ليكسبونونسيال ناقص 0 هي ليكسبونونسيال 0 هي واحد. هنا عندي ناقص ناقص ليكسبونونسيال ناقص واحد، إذن هي واحد ناقص جوج على او. هذا هو التكامل 0 ل 1 x ليكسبونونسيال ناقص x دي x. ندوزو السؤال الموالي. السؤال 4 جيم: بين أن AE محصورة ما بين واحد ناقص جوج على او وما بين واحد على او ناقص جوج، بحيث AE هي
مساحة الحيز المحصور بين سيري اف ومحور الأفاصيل وما بين مستقيمين ذو المعادلتين x كتساوي 0 نسميه D1 و D2 x كتساوي 1. بعبارة أخرى A ل E ما هي إلا التكامل من 0 ل1 من 0 ل1 ديال الدالة f ل x dx. إذن خصنا نبينو بأن التكامل من 0 ل1 ديال f ل x dx محصور ما بين 1 ناقص 2 على E 1 على E ناقص 2. لاحظوا معايا في السؤال 4 شنو كنا لقينا. حسب 4 لقينا بأن لكل x أكبر من أو يساوي 0 f ل x كانت محصورة ما بين x لإكسبونونسيال ناقص x وما بين 1 على E ناقص 2. باش نقدر ندوز من لهنا لهنا أي باش نستخدم خاصية التكامل والترتيب شنو خص يكون عندي؟ خص تكون عندي هاد الدالة متصلة على المجال اللي بغيت ندير فيه التكامل، أي متصلة على المجال 0 1. هاد الدالة تكون متصلة على المجال 0 1 وهاد الدالة تكون متصلة على المجال 0 1. إذا غادي نقول هادشي لأنه شروط محققة. الدالة x اللي كتربط لنا بكل دالة x 1 على E ناقص 2 متصلة على 0 1. f متصلة على 0 1 والدالة x لإكسبونونسيال ناقص x متصلة على 0 1. إذن حسب خاصية تكامل الترتيب تكامل والترتيب لدينا. إذن من هنا يمكن لي ندخل على جميع أطراف المتفاوتة تكامل من 0 1 دي x، ولدينا تكامل من 0 1 ديال ليكسبونونسيال ديال x لإكسبونونسيال ناقص x دي x يكون أصغر من أو يساوي تكامل من 0 1 f ل x دي x اللي غادي يكون أصغر من أو يساوي تكامل من 0 1 ديال العدد 1 على E ناقص 2 دي x. هاد التكامل هو اللي حسبناه في السؤال 4 باء ولقيناه تساوي 1 ناقص 2 على E. هذه هي A ل E وبقنا نحسبو هاد التكامل هذا. تكامل من 0 ل 1 ديال 1 على E ناقص 2 دي x يساوي هذا عدد حقيقي. إذن حسب خطانية التكامل هي 1 على E ناقص 2 تكامل من 0 1 ل 1 مضروب في دي x. شنو هي الدالة الأصلية لواحد؟ هي x، هي 1 على E ناقص 2 تكامل دي x من 0 ل 1 كتساوي 1 على E ناقص 2 مضروبة في 1 ناقص 0. 1 ناقص 0 اللي هي 1. إذن تساوي لنا E ناقص 2 وبالتالي يكون عندنا A ل E محصورة ما بين 1 ناقص 2 على E وما بين 1 على E ناقص 2. وبهذا غادي نكون سالينا الإجابة على الجزء الثاني من مسألة دراسة الدالة في الوطني ديال 2015. نشوفوا شنو هما الخواص اللي استخدمنا.
باش حسبنا المكاملة بالأجزاء استخدمت الصيغة ديال تكامل من 0 ل1 ديال U بريم في في دي إكس تساوي U في في من 0 ل1 ناقص تكامل من 0 ل1 ديال U في بريم دي إكس. وكان التحدي هو أنني نختار شنو غتكون U بريم وشنو غادي تكون في. في السؤال 4 جيم استخدمت الترتيب اللي كان عندي في 4 ألف، الترتيب اللي كان عندي ديال اف ل اكس، اولا التأطير اللي كان ماشي الترتيب، التأطير ديال اف ل اكس، ومن بعد حسبت التكاملات.